مشاهدينا الكرام، خارج حدود الزمان والمكان ما خلفي تماما منطقة اسمها المنطقة الحمراء أو قرية الحمراء، والموضوع الذي جئنا من أجله هو ممنوع من العرض وخط أحمر. ربما أعطيكم تفاصيل كثيرة. بين يوم وليلة أصبحت سميرة البنت الريفية ذات 27 عاما تختلف جملة وتفصيلا عما كانت عليه، فلم تعد تريد الحياة السوداء التي كانت ترتديها، ولم تعد تريد محبس البيت والغرفة. ومن هنا بدأت الحكاية. طيلة ليل كامل وأنا أضرب أخماسا بأسداس من أين أبدأ الحكاية، وهل يجوز لي أن أقتحم الحياة الأسرية والخاصة لهؤلاء الناس الذين لم يفزعهم الخبر ولم تزعجهم الحكاية التي غيرت مجرى الحياة والتاريخ بل والقرية والمحيط الكبير والمجتمع بأسره. أهلا وسهلا. ما دريت ايش ما في الحمراء؟ ماشي. ما دريت ايش ما في الحمراء؟ ما هو ما في الحمراء. هذاك هو الانثى. أي مالهم؟ ما لهم يا أخي، هذا مخلوق الحياة القيوم. كانوا من نسوان وبعدها ما رجعوا. كانوا نسوان. كان أيوة. ما كانوا نسوان، لا كانوا لا نسوان ولا رجال. مشاهدينا الكرام، أنا في الحقيقة أخجل أنه أطلعكم على كثير من التفاصيل، لكن سنلتقي مباشرة إلى قرية اسمها الحمراء ونجري. دحين واحد اسمه تامر، مدري عامر، واحد سامر، واحد عامر. ايوه عن التفاصيل كلها. دحين ما شربتونا ولا شيء رحنا. والله لا نسقيهم، لا اسقوهم. حملت معدات العمل، يرافقني عبد الرحمن، يجمع كل حكاية في الطريق جمعتنا إلى هذه الأسرة والقرية، تفاصيل أشبه بالخيال مع الناس والمارة والمعاريف. هي سلمي علي يا ولد. دحين بنحس ولا غير 3 ولا 4 ولا كمان. وين الرابعة؟ هذا خلق الحمر راح من خلقني الباري من شو صاد؟ أنت مبروك من الله. أيوة، وقضى بيعيرني قال أن الثانية الباري ناقصة. من الذي قال لك هكذا؟ ديها. ما هو ليش؟ ما هو ليش قلت أنا يا ولدي خليكم من عند الحمر راح. لا إله إلا الله، سبحان الله العظيم. والله في 4 بس. أيوة. هذا عاد يا أستاذ محمد. أيوة. سمع. دحين أنت داير عن سيرة وماشي. العسير والحمراء. لا ما بي في الحمراء. ما بي في الحمراء. اصبروا. يربى وسامر وعامر. نكف. سامر كان اسمه. أنا السمير سموها سامر وعامر. وعامر ما كان اسمه. كان اسمه غرسة. أسألش بالله، أنت حضرتي في عرسهم موجودين؟ قد نحن ويفوق الكرسي. أنا عند الله عندك. يا دي النوال فعلا. وكيف القصة؟ وكيف القصة؟ ثم رقدني في مكان وبعدها قلنا هو رجال ما نقدر قلت عندها. كيف رجال؟ ما قلت رجال كان عدو مره. كان بحكاية. أيوة. بعدها جيت رقد وهم بكرسي هناك اسمع. أيوة. كان بكرسي في زوات المستدرك، قلت ما انا قد المكان هذا زحمة خري مني ارقد وحدي. أيوة. وخرجت ترقد عندي. أيوة. في المستدرك عاد ما انا اقدر ارقد عند عمتي قدي، قلت على عيني وراسي. ها؟ إنه كنت تحسين إن هي رجال ولا لا؟ حرام إني كان حسبه. أنت داريني بنتي وقفت في الولد بني كمبرة شكا عند رجلها وبنتي معصبها نكس أميرة. ما أنا صدق. والله العظيم. إنه كان معاه شعر ولا ما بش؟ ما بش. شعر لها أنا. دوسان. يعوى عليك. أين أنت وين والكنشليات؟ أنا عند الله عندك. هذا أميرة. وين أنت ساكنة؟ ما جابش لها. ودا بيتي هنا يها. قريب. عمرتني. أيوة. أنا عمرتني وجيت جريت لي علاقتني عند البنت أسير فيها. الله يوفي سهل لك يا أمه ويبارك لك. آمين وأنت الله. نعم سيدي، احنا أمشينا على طيلة. وين عسير دحين؟ عسير الحمراء. يلا. ما معاكم بالحمد. يلا مع السلامة. مع السلامة، الله يفتح عليك. أحاديث أخذتنا ومسارات حتى بان لنا المنظر من بعيد. سيارات وأناس كثيرون تجمعوا وكأنهم يريدون أن يحدثون بما صار عن سميرة وعن غرسة اللاتي ألهبن الناس في هذه القرية استغرابا. الآن إلى منطقة اسمها الحمراء، وهذه هي إحدى القرى في همدان، ومنطقة محترمة وناس راقيين وناس على قدر كبير من الوعي والفهم والإدراك. فقط أنا جيت من أجل عامر وسامر. أنا جيت مشاهدينا الكرام من أجل عامر وسامر. أين عامر وسامر؟ أينهم؟ حنسلم لحظة. ما تجابرني يا ولد كيف قعدت القصة من أولها لآخرها. ما جابرك، ما أقول لك كان قدرة الله. قدرة الله. هو جابرك هو من راسه. تمام قل لي حتى ولو شوية من التفاصيل. التفاصيل إنه خلقهم الله هكذا، كانوا يعني مخفي. أي مخفيين. أيوة. وبعدين اكتشفوا إنهم طيب بالله